السلام الدراري، اليوم غنهضروا على la whey protéine. ها هي قدامي. المهم في هذا الفيديو تعرفوا اش كدير ال whey protéine، شنو هي la whey protéine، اش كدير، لمن تصلاح. كتصلاح للدراري اللي كيعمروا والدراري اللي كينشفوا، يعني تصلاح بجوج الحوايج. La whey protéine ما كتنشفش، وهاد الكلمة هادي ما بغيتش نبقى نسمعها الدراري، حيت رحنا في 2017 وداك الوقت مشى. La whey protéine اللي كتشوفوا كتصلاح اللي كيعمر وكتصلاح اللي كينشف. اللي كينشف باش يحافظ على الكتلة العضلية وباش يزيد من la masse musculaire، باش يزيد من الحجم العضلي وينزل النسبة ديال الدهون في الجسم ديالو. وبالنسبة للدراري اللي كيعمر باش يزيد la masse musculaire نقية. ودابا غنهضروا على انواع ديال la whey protéine. كاين ال concentrate، وكاين isolate، وكاين hydrolyzed، كلهم whey protéine. ها هو ال concentrate كيكون النسبة ديال pourcentage البروتين ما بين 70% 80%، وال isolate ما بين 80 حتى 92%، وال hydrolyzed ما بين حتى هو تقريبا بحال حتى هو ال isolate، ها هو كي مهضوم جزئيا، يعني كيتمتص دغيا دغيا كيتهضم في الجسم ديالنا. دابا غندوزو لطريقه الاستعمال. طريقه الاستعمال كتفيق تاخدو مع scoop مع الحليب قبل ما تفطر، ياك، حيت الجسم ديالك ديك الساعة كيكون فقير من les acides aminés ومن les protéines. ديك الساعة هذيك فاش كدير مع الحليب كيبقى لك النهار كامل كيستافد من الجسم ديالك، حيت الحليب كيبطئ سرعة الهضم، ياك. وغتجي ما بين الوجبات، الا ما كنتش كتاكل مزيان ممكن تستعمل نص scoop، نص scoop ما بين الغداء، نص scoop ما بين العشاء، ونص scoop ما بين كاسكروط. كنتي كتاكل مزيان ما كاينلاش، وواحد scoop مور la salle direct. وهادي اهم وقت خاصك تشرب فيه la whey protéine مع الماء، ماشي مع الحليب، مع الماء باش تكون سرعة الهضم سريعة. وقبل ما تنعس، الا ما كنتيش وفرتي مثلا داك النسبة ديال la protéine خاصك تدخل في النهار في الجسم ديالك، قبل ما تنعس تاخذ واحد scoop وتنعس. وبالنسبة للناس اللي كيستعملوا deux scoops 3 scoops في مرة واحدة، ننصحكم ما ديروهاش، حيت تضيعوا la whey protéine ديالكم وما غتستافدوا من حتى شي حاجة، حيت الجسم ديالنا كيمتص على اللي كيقدم. كلشي يمتص 90 غرام بروتين في وجبة واحدة. غدير نتايا شي كان فيها 3 ديال les scoops ولا 2 scoops، يمتص 60 غرام اللي كاينه في داك اللي كاينه في داك الشيكل، يمتصها ما يمكنش، مستحيل، الا لا خلقك سيدي ربي هكاك ما يمكنش، يعني غتضيع كلشي غيمشي في الزبل حاشاكم. خاصك دير scoop، scoop ونص maximum باش الجسم ديالك يلاه كيمتص داك 30 35 على حساب كل جسم شحال كيمتص. ما نقدرش نحكم عليكم، ما كاينش شي دراسة كتحكم على كلشي. ما عليناش الدراري. دابا غندوزو علاش انا كنفضل la whey protéine. La whey protéine الدراري احسن من ال gainer ب1000 درجه. La whey protéine يمكنني نلعب بها كيما بغيت، نهز scoop نديرو مع الشوفان، ها هو ولا عندي gainer ولا عندي des carbohydrates و des protéines في ال même pourcentage. انا هزيت ال whey protéine وخديت scoop ودرتو مع les lipides بحال مثلا كاوكاو، بحال هنا ولا عندي masse gainer، وال source ديالو فيه ال fat والكربوهيدرات والبروتين. وهنا الدراري عاوتاني هزيت درت واحد العصير ما ياثرش، كنت في période de sèche ما ياثرش حيت ما فيش calories بزاف، كتلقى 25 غرام حتى 26 غرام بروتين في scoop، و les calories يلاه 100، يعني مخيرة ممتاز. يعني انا غنتماصى في ال période de masse زوينة ما موسخاش، ولا كنت كنشف ما غيأثرش عليا، يعني غناخذ الاحتياجات ديالي من البروتين منه احسن من الماكلة. بطبيعة الحال كتبقى الماكلة number الرقم واحد، يعني ما يمكنلكش تصحاحي بهاد la whey protéine، يعني مستحيل مستحيل الدراري. ندوزو ثاني واحد l'étape واحد اخر اللي خاصنا نهضروا عليه، كيفاش تعرف la whey protéine vraiment origine وماشي مدرحه، ماشي سلعه ديال السبته. كتشوف la whey protéine من التحت غتلقى code de scan، ها هو شفتوه code de scan، داك code de scan ال QR غتيليشارجي في التليفون ديالك application سميتها scan code QR، غادي تقرب ليها التليفون بحال اللي كدير في الواتساب ويب. وغتقربوا لذاك الكود. الى سكانا ودوز الشركة ال Optimum ولا على حسب الشركه، ولا Scitec Nutrition ولا شي شركة واحدة اخرى، عرف باللي هذاك ماشي مدرح وهذاك origine. وبالنسبة للحلقة دي واحدة اخرى، ديما الدراري شوفوا حسين الدراري قابط الكاميرا بيد وحده. شوفوا هادشي هذا، ديما الدراري شوفوا هادي مهمة بزاف. واخر حاجة اللي هي شري من شي بلاصة اللي كتثق فيهم، حيت واخا نبقاو نهضروا l'emballage يمكن له يتصايب ويتبدل ويتصايب بحال هذا الشكل هذا بحال الشركة، وما عندك منين تعرف. يعني كلشي كيبقى في الداخل، يعني شنو كاين الداخل؟ الداخلاني ما كتعرفو حتى كتكون شريتيه، يعني حتى كتكون ضيعتي فلوسك. واش ترجع عند مولات تقول عطيتيني واحد متسبسه ولا واحد périmé ولا ما يمكنش، ولا واحد finito، يعني خاصك هذيك الساعة تكون ضيعتي فلوس، واخا تمشي تهضر معاه ولا واش تدعيه ما يمكنلكش تدعيه. ما كاينش شي قانون حنايا كيحمينا بلي les protéines خاصهم يكونوا خاصهم يكونوا خاصهم يكونوا. المهم الدراري كنتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو هذا. عجبكم الفيديو ديروا j'aime، وديروا ولا ما عجبكمش الفيديو ديروا dislike، وتابوناو معايا في la chaîne. تهلاو في راسكم، تشوفوا الفيديو الجاي.